أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد واشف بحرمة محمد وآل محمد كل مريض ومبتلى واكشف بفضلك كل هم وغم وبلاء واقض برحمتك كل حاجة ويسر بكرمك كل أمر معسر وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك ورزقك وعافيتك واجعل صلاتنا على محمد وآل محمد نورا في قلوبنا وفرجا لهمومنا وسببا لقضاء حوائجنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطاهرين صلاة تكفينا بها كل شر وتدفع عنا كل ضر وتيسر لنا كل عسير وتقضي لنا كل حاجة وتغفر لنا كل ذنب وترفع لنا كل درجة وتفتح لنا كل باب من أبواب الخير وتصرف عنا كل باب من أبواب الشر إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم بحق محمد المصطفى وبحق آل محمد الأطهار فرج همومنا ونفس كروبنا واشف ضرنا وارفع بلاءنا ويسر أمورنا وبارك في أرزاقنا واحفظ أهلنا وأولادنا واجعل بيوتنا مواطن سكينة ورحمة ومودة وألف بين القلوب وأصلح ذات البنين واجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية ومن كل داء شفاء ومن كل خوف أمانا ومن كل فقر غنى ومن كل حاجة قضاء ومن كل دعاء قبولا. اللهم صل على محمد وآل محمد عدد ما في علمك وصل على محمد وآل محمد ملء ما في سماواتك وأرضك وصل على محمد وآل محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم اجعل هذه الصلاة سببا لرضوانك وقربنا منك وحسن خاتمتنا وصلاح أحوالنا وقبول أعمالنا يا رب العالمين. نسألك بفضلك وكرمك أن تجعل لنا في كل خطوة توفيقا وفي كل عمل بركة وفي كل رزق سعة وفي كل علم نفع وفي كل صحة عافية وفي كل ليل سكينة وفي كل نهار خيرا وفي كل دعاء إجابة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا
ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا حاجته من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد صلاة دائمة مباركة تحفظنا بها من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اجعلنا من أهل الصلاة على نبيك الكريم ومن أهل المحبة والطاعة والإخلاص وارزقنا شفاعته واحشرنا تحت لوائه واجمعنا معه في الجنة برحمتك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل هذا الدرور نورا لنا في الدنيا وذخرا لنا في الآخرة وسببا لقضاء الحوائج وتيسير الأمور وفتح أبواب الرحمة ودفع البلاء وزيادة الإيمان وطمأنينة القلب يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا حفيظ يا لطيف يا مجيب الدعوات. صل على محمد وآل محمد واقبل دعاءنا واستجب رجاءنا واغفر خطايانا وارحم ضعفنا وقو قلوبنا وأصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اختم لنا بالخير واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وصل اللهم على محمد وآل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد واشف بحرمة محمد وآل محمد كل مريض ومبتلى واكشف بفضلك كل هم وغم وبلاء واقض برحمتك كل حاجة ويسر بكرمك كل أمر معسر وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك ورزقك وعافيتك واجعل صلاتنا على محمد وآل محمد نورا في قلوبنا وفرجا لهمومنا وسببا لقضاء حوائجنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطاهرين صلاة تكفينا بها كل شر وتدفع عنا كل ضر وتيسر لنا كل عسير وتقضي لنا كل حاجة
وتغفر لنا كل ذنب وترفع لنا كل درجة وتفتح لنا كل باب من أبواب الخير وتصرف عنا كل باب من أبواب الشر إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم بحق محمد المصطفى وبحق آل محمد الأطهار فرج همومنا ونفس كروبنا واشف ضرنا وارفع بلاءنا ويسر أمورنا وبارك في أرزاقنا واحفظ أهلنا وأولادنا واجعل بيوتنا مواطن سكينة ورحمة ومودة وألف بين القلوب وأصلح ذات البنين واجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية ومن كل داء شفاء ومن كل خوف أمانا ومن كل فقر غنى ومن كل حاجة قضاء ومن كل دعاء قبولا. اللهم صل على محمد وآل محمد عدد ما في علمك وصل على محمد وآل محمد ملء ما في سماواتك وأرضك وصل على محمد وآل محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم اجعل هذه الصلاة سببا لرضوانك وقربنا منك وحسن خاتمتنا وصلاح أحوالنا وقبول أعمالنا يا رب العالمين. نسألك بفضلك وكرمك أن تجعل لنا في كل خطوة توفيقا وفي كل عمل بركة وفي كل رزق سعة وفي كل علم نفع وفي كل صحة عافية وفي كل ليل سكينة وفي كل نهار خيرا وفي كل دعاء إجابة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا حاجته من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد صلاة دائمة مباركة تحفظنا بها من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اجعلنا من أهل الصلاة على نبيك الكريم ومن أهل المحبة والطاعة والإخلاص وارزقنا شفاعته واحشرنا تحت لوائه واجمعنا معه في الجنة برحمتك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل هذا الدرور نورا لنا في الدنيا وذخرا لنا في الآخرة وسببا لقضاء الحوائج وتيسير الأمور وفتح أبواب الرحمة ودفع البلاء وزيادة الإيمان وطمأنينة القلب يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا حفيظ يا
لطيف يا مجيب الدعوات صل على محمد وآل محمد واقبل دعاءنا واستجب رجاءنا واغفر خطايانا وارحم ضعفنا وقو قلوبنا وأصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اختم لنا بالخير واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وصل اللهم على محمد وآل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد واشف بحرمة محمد وآل محمد كل مريض ومبتلى واكشف بفضلك كل هم وغم وبلاء واقض برحمتك كل حاجة ويسر بكرمك كل أمر معسر وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك ورزقك وعافيتك واجعل صلاتنا على محمد وآل محمد نورا في قلوبنا وفرجا لهمومنا وسببا لقضاء حوائجنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطاهرين صلاة تكفينا بها كل شر وتدفع عنا كل ضر وتيسر لنا كل عسير وتقضي لنا كل حاجة وتغفر لنا كل ذنب وترفع لنا كل درجة وتفتح لنا كل باب من أبواب الخير وتصرف عنا كل باب من أبواب الشر إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم بحق محمد المصطفى وبحق آل محمد الأطهار فرج همومنا ونفس كروبنا واشف ضرنا وارفع بلاءنا ويسر أمورنا وبارك في أرزاقنا واحفظ أهلنا وأولادنا واجعل بيوتنا مواطن سكينة ورحمة ومودة وألف بين القلوب وأصلح ذات البنين واجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية ومن كل داء شفاء ومن كل خوف أمانا ومن كل فقر غنى ومن كل حاجة قضاء ومن كل دعاء قبولا. اللهم صل على محمد وآل محمد عدد ما في علمك وصل على محمد وآل محمد ملء ما في سماواتك وأرضك وصل على محمد وآل محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم اجعل هذه الصلاة
واجعلك سببا لرضوانك وقربنا منك وحسن خاتمتنا وصلاح أحوالنا وقبول أعمالنا يا رب العالمين. نسألك بفضلك وكرمك أن تجعل لنا في كل خطوة توفيقا وفي كل عمل بركة وفي كل رزق سعة وفي كل علم نفع وفي كل صحة عافية وفي كل ليل سكينة وفي كل نهار خيرا وفي كل دعاء إجابة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا حاجته من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد صلاة دائمة مباركة تحفظنا بها من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اجعلنا من أهل الصلاة على نبيك الكريم ومن أهل المحبة والطاعة والإخلاص وارزقنا شفاعته واحشرنا تحت لوائه واجمعنا معه في الجنة برحمتك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل هذا الدرور نورا لنا في الدنيا وذخرا لنا في الآخرة وسببا لقضاء الحوائج وتيسير الأمور وفتح أبواب الرحمة ودفع البلاء وزيادة الإيمان وطمأنينة القلب يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا حفيظ يا لطيف يا مجيب الدعوات. صل على محمد وآل محمد واقبل دعاءنا واستجب رجاءنا واغفر خطايانا وارحم ضعفنا وقو قلوبنا وأصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اختم لنا بالخير واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وصل اللهم على محمد وآل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد واشف بحرمة محمد وآل محمد كل مريض ومبتلى واكشف بفضلك كل هم وغم وبلاء واقض برحمتك كل حاجة ويسر بكرمك كل أمر معسر وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك ورزقك وعافيتك واجعل صلاتنا على محمد وآل محمد نورا في قلوبنا وفرجا لهم
وسببا لقضاء حوائجنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطاهرين صلاة تكفينا بها كل شر وتدفع عنا كل ضر وتيسر لنا كل عسير وتقضي لنا كل حاجة وتغفر لنا كل ذنب وترفع لنا كل درجة وتفتح لنا كل باب من أبواب الخير وتصرف عنا كل باب من أبواب الشر إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم بحق محمد المصطفى وبحق آل محمد الأطهار فرج همومنا ونفس كروبنا واشف ضرنا وارفع بلاءنا ويسر أمورنا وبارك في أرزاقنا واحفظ أهلنا وأولادنا واجعل بيوتنا مواطن سكينة ورحمة ومودة وألف بين القلوب وأصلح ذات البنين واجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية ومن كل داء شفاء ومن كل خوف أمانا ومن كل فقر غنى ومن كل حاجة قضاء ومن كل دعاء قبولا. اللهم صل على محمد وآل محمد عدد ما في علمك وصل على محمد وآل محمد ملء ما في سماواتك وأرضك وصل على محمد وآل محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم اجعل هذه الصلاة سببا لرضوانك وقربنا منك وحسن خاتمتنا وصلاح أحوالنا وقبول أعمالنا يا رب العالمين. نسألك بفضلك وكرمك أن تجعل لنا في كل خطوة توفيقا وفي كل عمل بركة وفي كل رزق سعة وفي كل علم نفع وفي كل صحة عافية وفي كل ليل سكينة وفي كل نهار خيرا وفي كل دعاء إجابة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا حاجته من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد صلاة دائمة مباركة تحفظنا بها من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اجعلنا من أهل الصلاة على نبيك الكريم ومن أهل المحبة والطاعة والإخلاص وارزقنا شفاعته واحشرنا تحت لوائه واجمعنا معه في الجنة برحمتك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل هذا الدرور نورا لنا
في الدنيا وذخرا لنا في الآخرة وسببا لقضاء الحوائج وتيسير الأمور وفتح أبواب الرحمة ودفع البلاء وزيادة الإيمان وطمأنينة القلب يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا حفيظ يا لطيف يا مجيب الدعوات صل على محمد وآل محمد واقبل دعاءنا واستجب رجاءنا واغفر خطايانا وارحم ضعفنا وقو قلوبنا وأصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم اختم لنا بالخير واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وصل اللهم على محمد وآل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا آمين يا رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد واشف بحرمة محمد وآل محمد كل مريض ومبتلى واكشف بفضلك كل هم وغم وبلاء واقض برحمتك كل حاجة ويسر بكرمك كل أمر معسر وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك ورزقك وعافيتك واجعل صلاتنا على محمد وآل محمد نورا في قلوبنا وفرجا لهمومنا وسببا لقضاء حوائجنا يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطاهرين صلاة تكفينا بها كل شر وتدفع عنا كل ضر وتيسر لنا كل عسير وتقضي لنا كل حاجة وتغفر لنا كل ذنب وترفع لنا كل درجة وتفتح لنا كل باب من أبواب الخير وتصرف عنا كل باب من أبواب الشر إنك أنت الغفور الرحيم اللهم بحق محمد المصطفى وبحق آل محمد الأطهار فرج همومنا ونفس كروبنا واشف ضرنا وارفع بلاءنا ويسر أمورنا وبارك في أرزاقنا واحفظ أهلنا وأولادنا واجعل بيوتنا مواطن سكينة ورحمة ومودة وألف بين القلوب وأصلح ذات البنين واجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية ومن كل داء شفاء ومن كل خوف أمانا ومن كل فقر غنى ومن كل حاجة قضاء ومن كل دعاء قبولا اللهم صل على محمد وآل محمد عدد ما في علمك وصل على محمد وآل محمد ملء ما في سماواتك وأرضك وصل
وصل على محمد وآل محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم اجعل هذه الصلاة سببا لرضوانك وقربنا منك وحسن خاتمتنا وصلاح أحوالنا وقبول أعمالنا يا رب العالمين. نسألك بفضلك وكرمك أن تجعل لنا في كل خطوة توفيقا وفي كل عمل بركة وفي كل رزق سعة وفي كل علم نفع وفي كل صحة عافية وفي كل ليل سكينة وفي كل نهار خيرا وفي كل دعاء إجابة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا حاجته من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد صلاة دائمة مباركة تحفظنا بها من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اجعلنا من أهل الصلاة على نبيك الكريم ومن أهل المحبة والطاعة والإخلاص وارزقنا شفاعته واحشرنا تحت لوائه واجمعنا معه في الجنة برحمتك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل هذا الدرور نورا لنا في الدنيا وذخرا لنا في الآخرة وسببا لقضاء الحوائج وتيسير الأمور وفتح أبواب الرحمة ودفع البلاء وزيادة الإيمان وطمأنينة القلب يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا حفيظ يا لطيف يا مجيب الدعوات. صل على محمد وآل محمد واقبل دعاءنا واستجب رجاءنا واغفر خطايانا وارحم ضعفنا وقو قلوبنا وأصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اختم لنا بالخير واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك. وصل اللهم على محمد وآل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد واشف بحرمة محمد وآل محمد كل مريض ومبتلى واكشف بفضلك كل هم وغم وبلاء واقض برحمتك كل حاجة ويسر بكرمك كل أمر معسر وافتح لنا أبواب رحمتك
برحمتك وفضلك ورزقك وعافيتك، واجعل صلاتنا على محمد وآل محمد نورا في قلوبنا وفرجا لهمومنا وسببا لقضاء حوائجنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطاهرين صلاة تكفينا بها كل شر وتدفع عنا كل ضر وتيسر لنا كل عسير وتقضي لنا كل حاجة وتغفر لنا كل ذنب وترفع لنا كل درجة وتفتح لنا كل باب من أبواب الخير وتصرف عنا كل باب من أبواب الشر إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم بحق محمد المصطفى وبحق آل محمد الأطهار فرج همومنا ونفس كروبنا واشف ضرنا وارفع بلاءنا ويسر أمورنا وبارك في أرزاقنا واحفظ أهلنا وأولادنا واجعل بيوتنا مواطن سكينة ورحمة ومودة وألف بين القلوب وأصلح ذات البنين واجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية ومن كل داء شفاء ومن كل خوف أمانا ومن كل فقر غنى ومن كل حاجة قضاء ومن كل دعاء قبولا. اللهم صل على محمد وآل محمد عدد ما في علمك وصل على محمد وآل محمد ملء ما في سماواتك وأرضك وصل على محمد وآل محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم اجعل هذه الصلاة سببا لرضوانك وقربنا منك وحسن خاتمتنا وصلاح أحوالنا وقبول أعمالنا يا رب العالمين. نسألك بفضلك وكرمك أن تجعل لنا في كل خطوة توفيقا وفي كل عمل بركة وفي كل رزق سعة وفي كل علم نفع وفي كل صحة عافية وفي كل ليل سكينة وفي كل نهار خيرا وفي كل دعاء إجابة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا حاجته من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد صلاة دائمة مباركة تحفظنا بها من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اجعلنا من أهل
بالصلاة على نبيك الكريم ومن أهل المحبة والطاعة والإخلاص وارزقنا شفاعته واحشرنا تحت لوائه واجمعنا معه في الجنة برحمتك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل هذا الدرور نورا لنا في الدنيا وذخرا لنا في الآخرة وسببا لقضاء الحوائج وتيسير الأمور وفتح أبواب الرحمة ودفع البلاء وزيادة الإيمان وطمأنينة القلب يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا حفيظ يا لطيف يا مجيب الدعوات. صل على محمد وآل محمد واقبل دعاءنا واستجب رجاءنا واغفر خطايانا وارحم ضعفنا وقو قلوبنا وأصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اختم لنا بالخير واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وصل اللهم على محمد وآل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا. آمين يا رب العالمين.